السلام عليكم الدراري، نتمنى من الله تكونوا بخير وعلى خير. غنحاولوا نديروا اليوم واحد الدردشه خفيفه ظريفه على السوق مالو شنو طاري فيه. غادي نحاولوا ندخلوا لراس السوق، ندخلوا العمله ديال البي تي سي البيتكوين. غادي نشوفوا قبل الدامب اللي وقع دابا وقبل هذا الانهيار هذا. غادي نحاولوا نرجعوا بالشارت ديالنا تقريبا، نديروا على راه كما كتشوفوا على الدايلي. غادي نديروا على الدايلي وغنشوفوا الاستقرار اللي دام تقريبا هذه مده ديال شهر. السوق هو واقف كيران نجيب واحد المينيموم شي حاجه قليله، من بعد طف جا واحد الانهيار طف. والانهيار تقريبا نحطوا لا حطينا على، كنظن حطينا على 4 سوايع غادي يبان لينا مزيان كما او على ساعه، سمحوا لي. على ساعه كما كتشوفوا، على ساعه باين الانهيار طف. هذا سببه الليكويديشن كله. واش كيقول اخبار رسوم جمركيه الاتحاد الاوروبي، المهم بزاف ديال التخربيق كل واحد كيقول. ولكن ملي كتمشي للداتا ديال الفيوتشر والليكيديشن والتصفيه وكذا كتلقى الطف نزل بي تي سي وصفى عباد الله. على العموم غادي نحاولوا نمشيو للعملات البديله ونشوفوا شنو طاري فيهم، لان بزاف ديال الناس داخله عام وعامين وثلاث سنين وربع سنين وحد الان راه خاسره. والغلط اللي كيديروا ناس انه كيدخل براس مالو كامل وكيعطي واحد المصداقيه بان هاد العمله هادي غتطلع وغتجي واحد الوقيته وغتفرقع طق العمله طاحت، العمله طلعت. ولكن ما كيضربش ما كيديرش الحساب بان بزاف ديال العملات وبزاف ديال المشاريع قويه مثل كادينا طف مشات بحالاتها، الفريق تخلى على المشروع. شوف، انا غادي نحاول نقول هذا الفيديو موجه للناس اللي عندها كابيتال كبير، الناس اللي عندها راس مال كبير. شوف، حاول انك الناس اللي كتدخل ب 10 و20 و30 و40 وحتى 100 كا، كنتكلم الناس اللي عندها كابيتال. شوف، ما تبقاش تحط راس مالك في عمله صغيره ولا من الديبار يلاه باديه كتسمع عليها بروجي كذا هذا تيم كور تيم وداك التخربيق والخاو. حاول الناس اللي عندها راس مال كبير تدخل في مشاريع واضحه. بي تي سي ما عندكش القيمه الكابيتال ديال البيتكوين، ما تدخلش في البيتكوين. كاين ايثيريوم، كاين سولانا، اكس ار بي، البي ام بي. هادو مشاريع الا قدر الله الحال طق مشات بحالاتها، راه اعتبر ان السوق كامل باي باي السلام عليكم غير نهار كامل. لنفترض ان الايثيريوم طاح طق مشى، فمعنى السوق انا الكريبتو ما فيش مصداقيه، بح صافي مشى بحاله. حاول انك تدخل في مشاريع قويه توب 1 2، مهم 1 2 3 4 5 الطوب ديال السوق. وإلا عندك شي كابيتال صغير وبغيتي تغامر وبازي على تغامر، حاول تدخل في عملة بديلة صغيرة وشي مشروع يلاه بادي حتى لا دار طق ومشى بحالو، معليش راك ما حاطش فيه شي كابيتال. غادي نحاولوا ندخلوا في الموضوع. عندنا مثلا سولانا، كما كتشوفوا سولانا تقريبا هذا واحد الشهر ديال عامين او 3 سنين، سمحوا لي 3 سنين، ان العملة طق طلعت من 8 وقدرت انها توصل 294 مع شويه ديال الصبر ومع شويه ديال الاستثمار على المدى البعيد. ولكن فاش وصلت للقمه ديال 294 انها وصلت للقمه التاريخيه، كاين بعض الاشخاص شراو هنا، سمحوا لي، كاينين بعض اشخاص عافاهم الله شراو هنا طف. كاين اللي شرا في 240 250، كاين اللي شرا في 290، وهذا بحد ذاته غلط. شوف، حتى انت كتشوف سولانا ولا اي مشروع قوي ايثيريوم بيتكوين وكذا، ما تدخلش براس مالك كامل، لا تدخل براس مالك كامل. حاول تخدم بالدي سي اي، حاول تدخل بالتدريج، حاول المبلغ الاول يكون صغير، الثاني متوسط، الثالث كبير. هذا بالنسبه للدي سي اي. حتى لا ما حالفكش السوق وانك دخلتي في الفوم ودخلتي في القمه، حاول تدخل بالتدريج. دخلتي في 260 عاود عزز في 200 عاود عزز في 130، ربما انك كتنزل الخساره ديالك وكترفع شويه ديال الربح، او كتحاول تحافظ على راس المال. ما تبقاش تدخل في العشوائيه، ما تبقاش تدخل في الفومو طق تبع الفومو فيما بانت لي شي عمله غاده طاف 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 طاف، انا باغي نشدها حقا راه غتوصل ل 200 300 400 دولار. لا، السوق فيه تقلبات. انا كنهضر على الناس اللي كتدخل بمبالغ كبيره. حاول، ونصيحه هذه اخويه، انك ما تبقاش تدخل في عملات طف حق عندها مشروع. واحد داخل ليا في دبليو ال دي وكيتسناها تطلع ترجع ل 11 دولار، واحد ليا داخل ليا فايل وكيتسناها ترجع ل 200 دولار. يا اصدقاء،
يا اخوان، ما تبقاوش تستعملوا العاطفه في الكريبتو. نو عاطفه، نو عاطفه. هادشي اللي كاين. كانت تقريبا دردشه خفيفه. بون كوراج دراري وبالتوفيق ان شاء الله، وسمحوا لنا على اطاله الغيبه.